بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إن شاء الله. في الفيديو ده هنتكلم على النافيجيشن ما بين الايتمز المختلفة اللي موجودة عندي في الشاشة. الشاشة أصلا عبارة عن إيه؟ إيه هي الواتش ليست، إيه هي الهوم، بنلاقي إيه في الهوم بيج، إيه هي النافيجيتور. كل الحاجات دي إن شاء الله هنتكلم فيها في الفيديو الحالي. بداية طبعا أول ما اوريدي بنعمل سبسكريبشنز خلاص مع اوريكل ونبتدي ننفذ الديل بتاعنا اللي احنا محتاجين نimplement موديولز معينه. اوريكل بتبعت لنا ويلكم ميل، ده بيبقى فيه الكريدنشال بتاعه الانستنس اللي احنا هنشتغل بيه، يوزر نيم وباسورد. فاوكي انا بيبقى عندي دايما بيبعت لنا اتنين يوزر بيكون تيست يوزر، ويوزر تاني بيكون او انستنس تاني بيكون برودكشن، وانستنس بيكون للتيست. فانا اوريدي دلوقتي انا عامل رينتنج طبعا لانستنس، ولا هو تيست من اوريكل، ده عباره عن زي ديمو. آه خدت الكريدنشال من الشخص اللي انا عملت رينت منه، يوزر نيم وباسورد، وكريت لنفسي يوزر بي باسمي هلال أحمد. كتبت المعلومات، يوزر نيم والباسورد اللي انا اوريدي كنت عملتهم لنفسي. لو انت اوريدي كنت نسيت الباسورد بتعمل فورجيت باسورد، وتبتدي تدخل المعلومات بتاعتك، اليوزر نيم او الايميل بتاعك، وبيبتدي يبعت لك على الميل. كانسل. طبعا انا اوريدي تمام، اليوزر نيم بتاعي معروف، واللانجوج اللي انا هدخل بيها هي ايه، انجلش، فرنش، دوتش، ايا كانت اللغه اللي انت عايز تدخل بيها، برتغيز ايا كانت. وبقول له هنا ساين ان. اوريدي دخلت على الهوم بيج. الهوم بيج متقسمه ازاي؟ يعني تعالى كده نفتح السلايد البسيطه دي. بيقول لي في البدايه بتلاقي حاجه اسمها سبرينج بورد. السبرينج بورد دي اللي هي فيها مجموعه الايتمز او الاوفرز اللي موجوده. بنلاقي عندك حاجه اسمها جلوبال هيدر اللي فوق، اللي هي فيها الهوم والواتش ليست والفيفورتس، هنتكلم عنهم حالا ان شاء الله. بلس ان انت بتلاقي في عندك حاجه اسمها النافيجيتور. فدي الايتم اللي احنا هنشوفها فعلا هنا، دي السبرينج بورد بتاعتنا اللي فيها الايتمز او الاوفرنج الموجوده زي ماي تيم ومي وهكذا. وكل ايتم من دول لما تفتحه بتلاقي فيه تحتيه سب ايتم موجوده، زي مثلا personal information وخلافه. دي اسمها سبرينج بورد، هنتكلم عنها تفصيل ان شاء الله. هنا اليوزر اللي داخل، اللي انت داخل بيه هلال احمد، هو اوريدي برضه هنا في النافيجيتور موجود، هلال احمد كيوزر نيم. وبعض المعلومات اللي هي بتيجي من السوشيال نتورك، امبلوي نيوز، البروفايل بتاعك، بعض المعلومات اللي عن اليوزر الحالي اللي داخل. دي سبرينج بورد، ودي السوشيال نتورك او معلومات اليوزر اللي داخل. ممكن تحط الصوره بتاعتك، طبعا كل الكلام ده بيبقى من ال about me اللي موجوده. هشوف واريها لكم حالا مكانها فين. هنا بلاقي حاجه اسمها جلوبال هيدر. الجلوبال هيدر في اول جزء فيه الهوم. الهوم لو انت دخلت جوه اي مثلا personal information، دخلت جوه شاشه البيرسونال انفورميشن دي وحاول ترجع تاني للهوم بيج، مش محتاج اي حاجه من البيرسونال انفورميشن، تضغط على الهوم بترجعنا على الهوم. هنا دي الجلوبال سيرش عندنا، لو انت عايز سيرش عن شخص معين، سيرش بيبل. عندي حاجه اسمها فيفورتس اللي هي ايه، لو انا مثلا البيرسونال انفورميشن دي بالنسبه لي، او اوكي من مين، البيرسونال انفورميشن دي بالنسبه لي من الحاجات اللي هي المهمه جدا، الشاشات المهمه اللي انا بدخل عليها على طول. فباجي هنا من الفيفورتس وبقول له add to favorites، واقول له add to favorites. فهو يقول له اوريدي اسجلها لك باسم personal information، تمام، ولا عايز تعمل فولدر وتدخل فيه ده يبقى صب منه، يعني مثلا اعمل فولدر اسمه about me واحط فيه البيرسونال انفو. لا هو اوكي تمام، انا عايزها كلينك على طول بشكل مباشر، فهقول له هنا سيب اند كلوز.
في اي وقت طبعا عايزه اروح للبيرسونال انفورميشن دي، هي من الفيفورتس، خلاص هي بقت موجوده من ضمن الفيفورتس الموجوده. في عندي ريسنتلي ايتم، ريسنتلي ايتم اللي انت رحتها ايه هي، يقول لي مثلا حاجه زي اليوزر رولز، التاسكس، الواتش ليست، وهكذا. يبقى تمام. من الجلوبال هيدر شفنا السيرش او جلوبال سيرش، شفنا الهوم، الفيفوريتس. عندي حاجه اسمها واتش ليست. ايه الواتش ليست دي؟ المهام اللي انت المفروض تبقى يعني، او التاسكات اللي انت تكون مهتم، اللي انت لازم تفكر نفسك اللي انت تعملها، يعني تاخد اتنشن منك، اللي انت تنتبه لها، يعني بتحطها في حاجه اسمها الواتش ليست. يعني طبعا هنا بيقول لي في نو داتا ديسبلاي، مفيش داتا حاليا موجوده لان انا اوريدي ما سجلتش اي داتا. في هنا عندي النوتيفيكيشن، لو مثلا حصلت تشينج باسورد، حاجه المفروض تعمل لها ابروف او خلافه، فبتلاقي هنا في النوتيفيكيشن اريا. طبعا هنا عندي في الجنب خالص في حاجه اسمها نافيجيتور. النافيجيتور دي موجود فيها كل الايتم اللي موجوده عندي في السبرينج بورد اللي موجوده هنا حاليا. زي ما احنا شايفين كده، بيقول لي طبعا اللي انت بتشوفه ده حسب الرولز اللي انت داخل بيها. يعني في بعض الناس مثلا بعض الرول ممكن تشوف بس مين، اللي هو لو انت واخد رول بالوي. وفي بعض الايتم من دي بيشوفها الاتش ار سبيشاليست، وبيشوفها الاتش ار مانجر، حسب الرولز اللي انت داخلها داخل بيها. ان شاء الله نتعرف مع بعض برضك على موضوع الرول. حسب الرول اللي انت داخل بيها بتشوف ايه في النافيجيتور ده. مثلا هنا ميدي البيرسونال انفورميشن متقسمه زي ما احنا شايفين لبعض التوبكس، ماي كلاينت جروب، في تولز، في متقسمه لبعض التوبكس كده، حسب طبعا الرومز اللي انت داخل بيها بتشوف التوبكس اللي انت محتاجها. في عندي ناحيه اليمين في عندي حاجه اسمها السيتنج اند اكشن. السيتنج اند اكشن دي منها سيتنج كتيرة انت هتقدر تعملها، زي مثلا موضوع السيت ريفرنسز، تعمل لوج اوت، ده اليوزر نيم اللي انت داخل بيه. سيت اب اند مينتيننس دي ويندو او شاشه مهمه جدا بنوصل بيها بنعمل من خلالها كونفجريشن كتيره قوي ومهمه جدا. فتعالى نتعرف مثلا منها على موضوع في طبعا الهيلب، application help لو انت عايز توصل لاي معلومه. في about this application الاديشن او الاصدار بتاع الابلكيشن ده الحالي ده ايه بالظبط، اللي هو زي ما احنا شايفين بيقول لي هو 11.13.19.4.0. في اللي انا مثلا اعمل set preferences منها. البريفرنسز دي اللي هي زي ايه، بيقول لي زي مثلا region، زي language، زي accessibility. ممكن تروح للريسيت الباسورد بتاعتك من هنا من الباسورد، يعني ضغطت على ايكون باسورد دي اقدر بيقول لي دي الكرنت باسورد، تحب ايه هي النيو باسورد بتاعتك. طبعا انا مش عايز اعدل فيها اي حاجه، كنسل. طب ايه هي الريجنال، اللي هي اللانجوج اللي انت داخل بيها، والتايم زون والديت والتايم فورمات بتاعتك. زي مثلا احنا شايفين هنا بيقول لي الدوله اللي انت داخل فيها هي ايه. طبعا هي يو اس، يونايتد ستيتس. اليونايتد ستيتس مش متاحه. طبعا اليونايتد ستيتس كانت موجوده ما كنتش شايفها، اخترتها. اديته التايم فورمات، عايز الفورمات بتاعتك ايه، مانث داي يير، تبقى بالشكل ده، ولا تحب تعدل وتختار اذر فورمات للديت. التايم فورمات بتاعك، عايز التايم فورمات بتاعك يكون ايه، اتش اتش اللي هي اورز ومينتس بالشكل اللي احنا شايفينه ده، ولا عايز اتش واور وسكند. فانت بتختار التايم فورمات زي ما انت محتاج. النمبر فورماتنج بتاعتك في سانسن سيبريتورز وخلافه، بيبقى بأي فورمات، بتختار برضه الفورمات اللي انت محتاجها.
الكرنسي بتاعتك طبعا دي بيزد على الكانتري اللي هي يونايتد ستيتس اللي هي يو اس دولار. التايم زون تبتدي برضه تختاره وتحدده. بنعمل سيف، وممكن تقول لي سيف اند كلوز. سيف يعني اوريدي خليني في نفس الشاشه، يعني سيف وخليني في نفس الشاشه. سيف اند كلوز سيف وطلعني بره الشاشه اللي انا موجود فيها حاليا. اللانجوج بتاعتي هي امريكان انجلش، دي بيز برضه طبعا على اليونايتد ستيت اللي انت اخترتها. سيف او سيف اند كلوز لو انت عايز تخرج برضه من الشاشه نفسها. accessibility ممكن تحدد منها شكل الفونت، الكرنت كونتراكتس بتاعتك، مثلا الفونت بتاعك لارج ولا ميديوم، accessibility ديفولت ولا في سكرين ريدرز، ولا عايز تبقى ايه بالظبط شكل الاكسسبيلتي بتاعك. هقول له سيف اند كلوز ونرجع تاني للهوم. طب في ايه عندي تاني؟ بيقول لي في عندك حاجه اسمها انفولست. ايه الانفولست دي؟ بعض الاستاتيكس والشارت، يعني تعالى كده نشوف تعريف ليها افضل من خلال السلايد. بيقول لي انفولست دي small interactive widget on home page to provide key information and action about a specific area. ممكن يكون فيها مثلا user profile، ممكن يكون فيها البرفورمانس بتاعك، بعض الاستاتيكس والشارت كده بشكل انتراكتيف، زي الحالي اللي موجود حتى قدامي دي، اللي هنا في عندي هنا تشارت. ممكن بقى لو جيت هنا اقول له هايد او اروح لمور انفورميشن او لشكل تاني منها. فده باختصار شديد قوي اللي انت ممكن تقابله في الانترفيس اللي انت بتعمله. طبعا ان شاء الله هنتعامل برضه بشكل فيس تو فيس. طبعا نرجع تاني للسبرينج بورد من هنا. لو رحت هنا عندك حاجه من النافيجيتور، حاجه اسمها security console. منها تقدر توصل لليوزرز، يعني انا عايز اكريت يوزر، حابب ان انت تكريت يوزر معين، بتقدر تكريت يوزر بمنتهى البساطه. طب انت في يوزر معين عايز تريسيت الباسورد بتاعته، فبتيجي هنا تقول لي مثلا اليوزر نيم اللي انا عايز اريسيت الباسورد بتاعته هو هلال. تكتب مثلا اول كام حرف من الاسم او الاسم الكامل لو انت حافظه، وتيجي عليه كليك بسيطه وتعمل ريسيت باسورد. تعمل ريسيت باسورد هيقول لك اوتوماتيكلي ولا تشينج باسورد مانيوال. لا، هي طبعا لازم تكون مانيوال عشان انت بتحدد الباسورد اللي انت عايزها، وبتحدد الباسورد اللي انت محتاج يحصل لها تشينج وتقول له هنا ريسيت. انا طبعا مش هريسيت الباسورد بتاعتي واقول له هنا done. طب ايه اللي بيبقى موجود عندك في لليوزر؟ بيكون يوزر معلومات عن اليوزر، يعني اسم اليوزر ده ايه، الفيرست نيم واللاست نيم بتاعه، الايميل، تمام، بعض المعلومات اللي موجوده عن اليوزر، وحاجه اسمها رولز. ايه الرولز دي؟ الصلاحيات اللي اليوزر ده داخل بيها على السيستم. انا طبعا عشان اصلا اوصل للسكيورتي كونسول دي لازم اكون واخد رول اسمها اي تي سكيورتي مانجر. طبعا احنا في جزء كامل هنتكلم عنه لما نبدا في الكور، هنعرف كل رول، والرول دي يعني تفاصيلها ايه. يعني الرول دي انت اوريدي واخدها عشان تعمل بيها كذا، محتاج مثلا رول بيرول مانجر عشان تقدر تعمل تاسكات كذا، محتاج رول ابلكيشن امبلمنتيشن كونسلتنج عشان تعمل كذا. فدي ان شاء الله يعني في وقت معين هنتكلم فيه. احنا بس بنتكلم كده بشكل بيزك قوي ان انت ازاي مثلا تكريت يوزر وتديله الصلاحيات الاساسيه اللي هو يقدر يدخل بيها بس على الابلكيشن. وبعد كده انت في اي وقت الصلاحيات دي انت تقدر تغيرها، يعني انت ممكن في اي وقت انت محتاج تعمل يوزر تقدر بمنتهى البساطه تقول له هنا تختار اليوزر وتاد رول اللي انت محتاجها يعني. فهنا ضغطت على الايتم اليوزر تاني واقول له هنا اد يوزر اكونت. الفيرست نيم بتاعه ايه؟ نقول مثلا امر. اللاست نيم بتاعه احمد.
هتلاقي هنا على طول هو حط لك في اليوزر نيم عمرو دوت أحمد. فالباسورد ايه؟ حط اي باسورد زي ما انا محتاج. هو ليه مش انيبل؟ ممكن تبقى محتاجه ريفرش او حاجه، او اليوزر ده اصلا يكون موجود قبل عمرو دوت احمد واحد. كده ممكن محتاجه بس ريفرش ولا حاجه بسيطه. كانسل. عمرو احمد. الباسورد بتاعته هحط اي باسورد تكون 8 ارقام او 8 حروف زي ما انت عايز، 8 يعني 8 ديجيتس يعني، او اكتر طبعا يعني، مش شرط ان هي تكون 8 ديجيتس بالظبط. كريت اليوزر خلاص اسمه احمد دوت عمرو. تقدر تقول له هنا سيف اند كلوز. ولو جينا نسيرش عنه دلوقتي هو اسمه احمد دوت عمرو. طبعا اليوزر نيم مش كيس سنسيتيف، الباسورد بس هي عندي اللي كيس سنسيتيف. كده انت خلاص عملت اليوزر. طب حابب تديله صلاحيات، هنديله الصلاحيات اللي هي يعني الصلاحيات اللي هي المينيمم بالنسبه له. فنيجي هنا على الايديت عشان نيديت في اليوزر اللي احنا عاملينه ده، ونديله بعض الصلاحيات. نقول له اد رولز. اول رول اللي هي بتمكننا اصلا ان هو يشوف السكيورتي كونسول اللي احنا شفناها عشان هو ياد مور رولز لنفسه، حاجه اسمها اي تي سكيورتي مانجر. دايما بتختار اللي بتبدا بكلمه اورا وتنتهي بكلمه جوب، ما بتختارش حاجه فيها ما بتختارش اللي هي الكوبيهات، يعني دي زي ما انتم شايفين كده جوب كوبي، حد خد كوبي من الجوب دي. فانت بتختار اللي بتبدا بكلمه اورا وتنتهي بكلمه جوب. اقول له اد رول ممبرشيب. كده خلاص الرول دي اتضافت، يعني بقت عند اليوزر ده اي تي سكيورتي مانجر زي ما احنا شايفين. ونعمل ايه تاني؟ نقول له ابلكيشن. طبعا شايفين الموضوع فيه اوتو كومبليت. ابلكيشن ادمنستريتور عشان يبقى ليه ادمنستريتور على الابلكيشن بتاعنا. برضك اورا. هنكتفي بالاثنين دول لحد ما ان شاء الله في وقت معين نتكلم باستفاضه قوي على كل حاجه، كل الرولز اللي احنا ممكن محتاجينها في قصه الاتش سي ام. اقول له سيف اند كلوز واقول له دن. كده خلاص اليوزر بتاعنا، وارجع تاني للروم. كده اليوزر بتاعنا ليه صلاحيات ان هو اوريدي يقدر يخش على السيستم، ويقدر ان هو كمان يبقى شايف السكيورتي كونسول اللي هي متاحه قدامنا دي، ويضيف لنفسه بعد كده هو بعض الصلاحيات. لو جينا هنا عملنا ساين اوت، اسم اليوزر اللي احنا كنا داخلين فيه ايه؟ احمد دوت عمرو. والباسورد واللانجوج اللي هو يخش بيها هي انجلش. اوريدي اليوزر دخل زي ما احنا شايفين احمد دوت عمرو، ودي السبرينج بول اللي هو شايفها. ولو جه هنا على النافيجيتور اهو شايف طبعا حاجات اقل من اللي انا كنت داخل بيها لان انا كنت مدي لنفسي صلاحيات اكتر. شايف مثلا عنده تولز،
شايف مثلا بعض الكونفيجريشن، شايف التستنج، شايف مثلا الماي كلاينت جروب. تمام، مين كده كده كل الناس بيشوف البروفايل بتاعه. وحتى في البروفايل بتاعه هو مش قادر يedit حاجات كتير يعني، بس جاست ان هو وصل لحاجه اسمها ماي سي في، يحط بعض الانفورميشن. دي بس كده كانت بعض المعلومات البسيطة على اليوزر انترفيس. شفنا فيها الارياز المختلفة اللي احنا ان شاء الله هنتعامل معاها. الجلوبال هيدر، شفنا او الجلوبال اريا، السبرينج بورد. دي بيتقال عليها حاجة اسمها التاسكس، اللي هي زي مثلا مي او about me، او مثلا تولز او خلافه، دي اسمها التاسكس. شفنا الانفو ليست لو اتعرفنا عليها، واتعرفنا على بعض الايكون اللي موجوده هنا في السيتنج اند اكشن، زي موضوع السيت بريفرنسز. بكده يكون الفيديو انتهى. السلام عليكم ورحمه الله.